FM. الكلمة ليك. اليوم في كاب كولتور باش نحكيو سانتي باسكو ماك تعرف سبور سا في بارتي دو لا سانتي. دونك اليوم باش نحكيو بسكليت. مستانس باسكل انت؟ اي تحب البسكليت؟ انا وروبي نحب البسكليت. وين تبسك؟ بعد الدار. لا انت كنت تحكي لي دونك ماذا بيا الساده المستمعين يسمعوا نزار كيفاش يبسكل وكيفاش يروح وقت اللي يبسكل. اي فوالا السلسله ديما تتنحى نعاود نرجع ونقعد هكاك. وكان نجم هذيك اللي تزيد صغارها فوالا نجم نرجع فيها. دونك تروح يديك كلهم محمين بالكحل. فوالا نحب نقول لكم اللي نزار يبسكل في كرتاج. اللي ديما معناها انت تمانيك عليه خاطر نحكي بالفرنسي راك تبسكل في كرتاج. لا عمري ما قلت لك حتى شيء على المنزاسيت. حاضر معنا اليوم سي سليم اسماعيل donc responsable événementiel et marketing promotionnel de l'événement Hamamet Vélo 2016. مرحبا بك سيدي. يعيشك. مرحبا بك ومرحبا بالمستمعين كاب اف ام. مرحبا. donc voilà on est très content de vous recevoir اليوم باش نحكيو صحة باش نتنافسوا شوية نحكيو على البسكليت فوالا انا فاهمه علاش انت تبدا تستنى في كاب كولتور يبدا قاعد راهو ما يعمل في حد شيء يبدا يستنى لي فيها في الدوره. لا انا ساكت باش كونيكتي وانت تتكلم. دونك سي سليم كان تحكي لنا على الايفينمون هذا. Justement, c'est un événement lié. C'était l'occasion de créer un événement puisqu'on a créé le club Hamamet Vélo depuis 2 ans. C'est un club composé de 35 adhérents. Bien sûr, c'est les adhérents compétiteurs, les chers qui font les compétitions à la Fédération tunisienne de vélo, de cyclisme plutôt. وقلنا علاش لا سي ندخلوا dans le cadre نتاع الفيدراسيون ونعملوا un événement qui marque Hamamet ou qui marque la région de Hamamet, intégrer justement l'Abed et tout ce qu'on fait à Hamamet puisque c'est une région très riche en nature en parcours نتاع مش واحد نجم يعمل الفي ويعمل vélo en général. Donc كي تفسر لنا ساعه شنو الفرق ما بين faire du vélo normal et le VTT. Bien sûr, le VTT c'est البسكليت اللي تطلع في tout terrain, tout chemin, تطلع في الجبل, تطلع في الكياس, partout تمشي معناتها. Et le vélo classique, exactement, le vélo classique, c'est la route. كياس عادي. كياس عادي, tout à fait. Donc Hamamet Vélo c'est spécialisé surtout في le VTT. Des parcours un peu dans la région جبل وين مثلا فما جبل حامت juste derrière فما المزيرعه فما حمام بنت جديدي نمشيو حتى البورو برانس كاب فورتاز donc dans toute la région du Cap Bon. Mais aussi on participe في les compétitions اللي يصيروا في تونس que ce soit بنزرت سوسه باجه عين دراهم un peu partout معناها les compétiteurs internes à Hamamet Vélo ont 8 champions et vice-champions de Tunisie, toutes catégories confondues, من المنيم حتى les vétérans. On participe كما قلنا في les compétitions de VTT, mais aussi في les compétitions de triathlon. يصيروا في صفاقس, يصيروا في حامات, في غار الملح. On a eu l'occasion de des compétiteurs à l'étranger, que ce soit en France, en Italie, ou حتى في مصر في الغردقة. Donc, عندنا سيداك الجبسي il a fait 2e en Afrique et 3e dans le monde, la compétition de الغردقة. Donc, والجامعة هذيا معناتها عندهاش دعم par ما نعرفش انا جهه معينه سي دي بريفي شكون دعم قليل ياسر معناها نتاع جامعه الفي تي تي. دونك نعملوا برشا على لي سبونسور في ليفينمون هذايا معناتها فما خدمه كبيره قاعده تصير كونتاكت مع لي سبونسور كو سوا سوسيتي بريفي ولا لي زوم دافير دو تو البيي معناها قاعدين ندقوا على البيبان الكل باش نحاولوا نلموا تلقاو تجاوب. والله فما تجاوب خاطر السيكليزم سي le vélo en général c'est un sport accessible à tout le monde معناها c'est pas pour une catégorie bien déterminée. tous les âges, toutes les catégories sociales. يعني اليوم سبونسور رجل اعمال تقترح عليه مشروع كيما هكا ما يترددش في القبول, ما يترددش باش يحاول يفهم الكونتكست وجينيرالمون ما يتردوش سورتو اللي يشوفوا اللي فما تاع ريزولتا فما شامبيونا معناتها موجوده سو لا فيدراسيون. اليوم في الحمامات مش حمامات بركناش وفي كريز كبيره برشا وازمه سياحيه خانقه اثرت على الناس الكل
اثرت على القطاعات الكل. اليوم اللي تقدم فيه سيادتك مع المتعاونين معك، شنجم يقدم اليوم الحمامات؟ شنجم يقدم هكا للتصويره بتاع الحمامات؟ خاطر عباد تعرف حمامات بحر، حمامات باش نمشي نصر في الليل، اللي تقدموا سيادتك نوع اخر وحلو زاد. هي الفكره نتاعنا زاد باش تكون الاكسيون نتاعنا هذه حمامات فيلو تشالنج انترناسيونال. معناتها ديجا بدينا اون كونتاكت مع des clubs à l'étranger, que ce soit France, Italie, le Maghreb, le Zaïre, un peu partout dans le monde, justement pour نستقطبوا معناها des coureurs من les villes هذوما. في البلان ميديا زاد كيف on a contacté les revues spécialisées, les magazines اللي خاصين بالفي تي تي باش نعملوا انسيرسيون على الايفينمون نتاعنا هذا pour le rendre international justement باش نحاولوا نعرفوا اكثر اللي حمامات راهي ماهيش شط وديسكوتيك هكا هو، راهي فما لا بوسيبيتي باش نعملوا سبور ولا ريجيون الي ريش اي سابريت بور سو جون. اليوم اللي يسمع فينا كيفاش ينجم يجي؟ كيفاش نجم يعمل؟ ثم سيت، ثم تليفونات، اي واحد، ثم شروط ما ثماش شروط. احنا فما لا بارتي كومبيتيسيون بور العباد بور لي بروفيسيونيل اللي تشارك في الشامبيونات والكوب نتاع تونس. مي اوسي ليفينمون محلول بور تو لو موند، معناها سي لي اماتور جوستومون، حتى بور لي معناتها تو اج ا بارتير دو 13 ans بون فامي نجموا يجيو معناها الكل يشاركوا في ينجم يشاركوا. من وقت لوقت لا جورني نتاع لاكسيون هذه سورا لو 27 مارس 2016 ان شاء الله. معناتها باش تصير في الجولف سيتروس حمامات، و à partir de 8h du matin jusqu'à 13h normalement la remise des trophées. voilà. وفما امكانيه نتاع بازي فما امكانيه نتاع معناها تاخذوا في عاتقكم لونترينمون نتاع صغير مثلا يحب ملي هو صغير يفي دو فيلو وبعد يكبر يحب يولي هو بروفيسيونيل ويشارك في دي كومبيتيسيون. alors le fait باش تولي membre adhérent نتاع حمامات فيلو justement c'est une équipe qui encadre justement les jeunes من الباز اج à partir de 13-14 ans. وشاك ديمانش معناتها فما دي سورتي في الريجون اون شوازي جينيرالمون لا في لا سورتي فين والناس الكل يبوف بارتيسيبي. فما نمرو تليفون؟ الوغ تليفون 27 263 775. سينون فما لو سيت ويب حماماتفيلو.com. وعندكم باج فيسبوك؟ باج فيسبوك كيف حمامات فيلو. ولا حماماتفيلو.com ولا حمامات فيلو على الفيسبوك ولا 27 263 775. ولا كان مانيش غلط. هذايا تو من بعد تلقاوه وقت اللي نهبطوا الفيديو تلقاو لي كوردوني نتاع ليفينمون هذا. فوالا وان شاء الله نكونوا معكم مرحبا بكم. نورمالمون نزار تلقاه من الاول. انا السكليست باش نصالح هو والسلسله. انا والسلسله. شكرا لك سليم اسماعيل. شكرا لك سليم. شكرا لك اللي كنت بحثنا دعوه لكم الناس الكل باش تعملوا شويه دوره بابز الماء اكيد موجوده. الامور واضحه. وك الجول في دبوس الماء عرفتوا النادي. انا نحب دبوزه هذيك محلاها. بواسون انرجيتيك. عندي دبوزه في الدار. نعم ولا بتاع هذيك في بالي بك. ولا على عاتقكم باش حبيت نقول كلمه قبل ما نزار معناتها يبير كونسيونس في دو. حبيت نقول سامحوني معناتها انا العربيه اللي عندي انا غلطت مش انا غلطت. حبيت نقول على عاتقكم يا اخي قلت في عاتقكم يا اخي. نزار تو باش يعدي بها نهار كامل. مالا نعطيك انا اون اوتر ريزون باش تضحك نزار. تفكروا الاكسون سيركونفليكس وليبيتات وبرمافليكس الاخر يرحمهم ابارامون هذوكم الله يرحمهم يا نزار. هذوكم بالحق ديسي بو باش يتنحاو يا جماعه يلي تعقدتوا بك الاكسون سيركونفليكس وبك التيغي ودرا شنو وبالاكسون غراف والاكسون تيغي واونيون. شكون يعرف يكتب اونيون؟ حياتنا الكل واحنا نغلطوا في اونيون. حياتنا كلها اونيون ديجا. اي بان اونيون باش يتنحك الجي وراكم باش يا توانسه يلي حذبوكم. لا ثم الجي والجي زاد هذيك صحيح يلي عذبوكم بالاورتوغراف. راهو الاورتوغراف باش يولي ساهل على الاخر ديسي تري تري بو. على العاتق بتاعكم برشا في عاتقكم. ولا نمشي للموسيقى نرجع شويه خير ما تبعدوا. شكرا لك سليم. كاب اف ام الكلمة ليك.